السلام عليكم، معكم سليم. اليوم جينا نهضروا على quelques joueurs تاع l'équipe nationale كيما العادة. اليوم جينا نهضروا على، ما جيناش نهضروا على les transferts ولا، اليوم جينا نهضروا على براهيمي، بالفوضيل، فيغولي et سوداني، وكاين تاني d'autres joueurs mais نذكروا البعض فقط parce que sujet واحد ينطبق عليهم كاع. ال sujet تاع اليوم هو هاد اللاعبين اللي ذكرتهم لكم يقدروا يلعبوا في des différents postes، في مناصب متنوعة في الملعب، ويساعدوا la tactique تاع المدرب ليكاس. Premièrement براهيمي، عندنا براهيمي يقدر يلعب ailier gauche، ailier droit، ويقدر يلعب milieu offensif. Deuxièmement بالفوضيل راهو يقدم اداء مليح مع الفريق تاعو Standard de Liège. رانا نشوفوه مع Standard de Liège راهو يلعب ailier وراهو يلعب من داك en pointe ailier او يلعب comme ailier droit او يقدم des passes décisives تاني و des centres و ي percuter، يدخل، وعنده تاني le 1 contre 1، le duel، و comme avant-centre يماركي avec عنده le jeu de tête وعنده تاني marquer تاني avec les pieds. Donc بالفوديل aussi يقدر يلعب comme ailier ويقدر يلعب comme avant-centre. سوداني aussi انا نشوفه مع الفريق تاعو يماركي، يسجل اهداف ويقدم تاني تمريرات حاسمه. سوداني تاني مدار يلعب مع الفريق الوطني الجزائري comme ailier gauche ويلعب تاني comme avant-centre مع اسلام سليماني. وعندنا تاني سفيان فيغولي اللي يقدر يلعب milieu offensif ويقدر يلعب comme ailier droit كيما رانا نشوفوه مع الفريق تاعو وست هام يونايتد، اللي دخل البارح comme remplaçant في دقيقة 86، دقيقة 84، وشفناه قدم une passe décisive لاندي كارول، جات un centre تاع سفيان فيغولي من la droite لاندي كارول، سجل الهدف وكانت تمريرة حاسمة من فيغولي. Donc كما قلنا تاني فيغولي يقدر يلعب comme ailier et comme milieu offensif. Donc كانت هادي فيديو تاع على هاد اللاعبين اللي يقدروا يلعبوا في مناصب عديدة في الملعب وفي خطة تاع المدرب. كان معكم سليم، ما تنساوش تابوني في la chaîne YouTube تاعي et à bientôt pour nouvelle vidéo. السلام عليكم.